قسما بذات الله، رسالة الى فاطمة قيدار، قسما بذات الله الحملة اللي شانينها على فاطمة قيدار ما تردون من عندها غير مشاهدات ولايكات، ولا همكم عامل النظافة ولا همكم شرف عامل النظافة. البنية ما حكت شيء، كانت تقصد انه المكان اللي واقف به هو ما يليق به، وهاي الصورة راح تنتشر وتوصل، وممكن انه العالم تشوفه بهذا المنظر. انتم وين تبدون توصلون بهاي سوالفكم ضد فاطمة قيدار؟ فاطمة قيدار بنية معروفة متواضعة، ما عندها هيك سوالف ولا عندها انتقاص من الناس الفقرة، بالعكس هي داعمة للناس الفقرة بكل فيديوهاتها ومتواضعة. وبالعكس عامل النظافة ان احنا كعراقيين كلنا شرف هنا على الراس عامل النظافة، بس انتوا الناس اللي اججتوا الموضوع وصعدتوا، والبنية طلعت واعتذرت وقالت انا مو قصدي ولا قصدي انه اسيء الى عامل النظافة. تحياتي لكم، تحياتي لعمال النظافة، تحياتي الى الاعلامية فاطمة قيدار. والبنية بصراحة اعتذرت وما عندها اي شيء.